النهارده ناس كتير زعلت من عمر كمال عبد الواحد وقالت لك حرام يشوط ضربات الجزاء، ده ضيع، كان ممكن نكسب. يعني اي نعم ماتش ودي مع باتشوكا بس كان ممكن نكسب. هو فعلا يعني عمر كمال عبد الواحد مش موفق، يعني مش في احسن حالاته، فكده ريبيرو مش هيعتمد عليه، هو كده خلاص هيعتمد على محمد هاني باك رايت، انما مش هيعتمد على عمر كمال عبد الواحد. ما دي فايده يا جماعه المطوشه الوديه، المطوشه الوديه بتخلي المدرب يجرب يشوف دوت اجربه في الباك رايت. زي النهارده مثلا طاهر محمد طاهر اثبت ان هو لا يلعب وزيزو يقعد له احتياطي. النهارده طاهر محمد طاهر اثبت فعلا ان هو يلعب وزيزو يقعد له احتياطي. هتبص برده على الوينج الشمال هتلاقي تريزيجيه وهتلاقي بن شرقي خلاص هيقعد احتياطي. هنا دي فايده المباراه الوديه. مش عايز الناس تزعل ان الاهلي مثلا خسر النهارده بضربات جزاء. اولا ضربات الجزاء حظ. طب الاهلي ما كانش موفق الشوط الاولاني، انا معاك، ايوه الاهلي ما كانش موفق الشوط الاولاني، بس الشوط الثاني كان الريتم احسن من الشوط الاولاني. خد بالك دي مباراه وديه، وبرده المدرب لسه بيجرب الناس، فمش عايز الناس تزعل ان الاهلي مثلا خسر، لا عادي، دي مباراه وديه. طب ده واحد يقول لك ده عملت كده قدام باتشوكا، امال هتعمل ايه قدام انتر ميامي؟ يا جماعه باتشوكا مش فريق قليل، والله باتشوكا فريق جامد. قدام انتر ميامي ان شاء الله باذن الله الاهلي يكسب انتر ميامي، ما تقلقوش يا جماعه. بس عايز اقول لك يعني النهارده المباراه الوديه ديت عشان برضو المدرب بيدرب اللعيبه. الناس تقول لك برضو الشناوي يلعب ولا شوبير؟ لا الشناوي الصراحه، الشناوي. انت النهارده مصطفى شوبير في ضربات الجزاء انت بتترمي في الزاويه اللي رايحه فيها الكوره ومش عارف تجيبها، ده اللي بيزعل. هو شوبير برضو يعني حارس مرمى ممتاز وبرضو مستواه كويس، بس هنا بقى فاضل التكايه الاخيره. يعني انت بتترمي على الكوره ورايح في الزاويه الصح والكوره تيجي في ايدك وتخش، ما ينفعش. الشناوي الصراحه النهارده في الشوط الاولاني شايل اكتر من جونين مؤكدين. يعني الكوره بتاع كريم الدبيس اللي غلط فيها وراح يداها للمهاجم بتاع باتشوكا، الراجل مرتين يشوط على الشناوي والشناوي يصدها. طب انت عايز ايه تاني؟ ده كده الشناوي يعني خلاص ريبيرو كده بصم بالعشرة، لا الشناوي هيلعب اساسي، مش يعني خلاص. يعني انا كريبيرو هقول لك لا الشناوي مش هقعده تاني. هتقولي طب شوبير يلعب، اقول لك مش هقعده تاني، خلاص هو كده الشناوي اثبت وجوده. ناس تيجي تقول لك طب بالنسبه لخط النص، لا خط النص عادي، ممكن مثلا تلاقي مروان عطيه، هتلاقي بن رمضان، وهتلاقي امام عاشور. طب الهجوم بقى هتلاقي اسامه ابو علي، ده اللي يزعل. اسامه ابو علي مش هيجي الا بعد يوم 10، واول مباراه ليك مع انتر ميامي يوم 14، لان اسامه ابو علي زي ما احنا عارفين بيلعب مع منتخب فلسطين، فالمنتخب فلسطين مش هيسيبه الا يوم 10. طيب هو يجي لك امتى؟ هيجي لك على يوم 10 بالليل، يوم 10/6 هيجي بالليل. طيب هل هيبقى مؤهل؟ لا، ممكن يقعد مثلا على الدكه وجراديشار يلعب ويقعد هو مثلا احتياطي. عشان كده في دلوقتي الاهلي بيتحرك اللي هو لازم يضم مصطفى محمد. ليه الاهلي بيتحرك عشان يضم مصطفى محمد؟ عشان خاطر اسامه ابو علي لسه هيرجع من منتخب فلسطين، لا قدر الله ممكن يرجع مجهد، يرجع مصاب، مش هيبقى برضه اسامه ابو علي اللي احنا عارفينه، مش اسامه ابو علي الهداف او القناص زي ما احنا بنشوفه في الدوري، لسه بياخد حاجه اسمها فتره اعداد. فهنا الاهلي ماشي دلوقتي في سكه ان هو لازم يضم مصطفى محمد، ومصطفى محمد يعني كده او كده لازم تجيبه، لان بعد كده اسامه ابو علي اساسا هيخرج بره، هيجي له عروض وهيخرج بره، فلازم ان انت تضم مصطفى محمد، محتاجه. يعني مصطفى محمد لو لحق والاهلي ضمه وايده ولعب في ماتش انتر ميامي، يعني ده يبقى من كرم ربنا علينا. محتاجين فعلا مصطفى محمد. فمش عايز الناس تزعل النهارده ان الاهلي خسر من باتشوكا من ضربات الجزاء. اولا ضربات الجزاء حظ، تاني حاجه ان مباراه وديه، تالت حاجه كده المدير الفني ريبيرو بيجرب الناس وبيشوف مين ينفع ومين ما ينفعش، مين هيلعب اساسي ومين هيقعد احتياطي. وطبعا كلنا اجمعنا ان عمر كمال عبد الواحد مش هينفع يلعب اساسي، محمد هاني اساسي، زي كلنا اجمعنا برضو ان طاهر محمد طاهر هيلعب اساسي واللي هيقعد له احتياطي هو زيزو. على الناحيه الثانيه برضو هتلاقي تريزيجيه بيلعب اساسي واللي بيقعد له احتياطي بن شرقي. فبرضو هي المباراه الوديه كده ان انا بجرب عشان اختار اللعيبه الصح، عشان خاطر في مباراه اللي هي الرسميه ان شاء الله اكسب، وان شاء الله الاهلي